الدفاع المدني موجودين والشباب موجودين، واخوي الكبير موجود هنا. اتصلت عليهم قالوا، قلت انتبهوا لي من اخوي جابر لا ينزل. انتبهوا من جابر، يعني تعرف جابر يحبهم والله. ويمكن يضحي بنفسه. طبعا. يا هم الله. قد الدفاع المدني والجماعة كلهم ردوه من هنا اربع مرات ويبغوا ينزل. شاف طال عمرك ما بيخلوا، قال منعوه الدفاع المدني. بعدين طلع من هنا وطلع الخط وحول طال عمرك ويجي يبغى يهرب من الدفاع المدني. حول طال عمرك ويجي من فوق وانزل من طلعت من هناك اللي تنزل البيوت. إيه. وانزل في السيل من الوادي. نزل في السيل من هذا يقول المكان. الفزعة اللي ما تجي وقت اللزوم. اللزوم. اقسم برب البيت ما ودي بها. اشهد. وفي ذمتي ما ينفعك غير القروم، اهل الوفا وقفاتها من طيبها. وشريحة الجوال مليانة رقوم، لكن بعضها قلل الله صيبها. الله اكبر.